पीर सोना सरकार की तिलावत, नात और बयानात सुनने के लिए पीर सोना सरकार के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين
أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتولى عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم